السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى يا ربي تكونوا كاملين بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال يا سيدي ربي. اليوم ان شاء الله البنات غنشارك معكم واحد الكيك اللي كتجي زوينه. بقاو معايا ان شاء الله بالمقادير والطريقة ديال التحضير، خليكم معايا. المهم البنات، هنايا راه عندي واحد 4 ديال البيضات كيف ما كتشوفوا. غادي ندير الصفر بوحدو والبيض بوحدو، كل واحد غادي نخدمو بوحدو كيف ما كتشوفوا البنات. المهم غير سمحوا لي على صوتي حيت راني مريضه، ضاربني البرد، هادشي اللي كان البنات. ايوا سمحوا لي وقبلوا لي على هضرتي، هادشي اللي كاين. المهم البنات، هنايا كيف ما شفتوا معايا 4 البيضات، كل صفر بوحدو والبيض بوحدو، كل واحد غادي نخدمو ان شاء الله يا سيدي ربي بوحدو. هادشي اللي كاين اخواتاتي. صافي، البيض غادي نديرو يدور في العجانه حتى يولي لي بيض. هنايا زدت عليه واحد قبيصه ديال البلحه. صافي اخواتاتي، صافي، وغادي نسد عليه ونخليه يطلع ليا يولي ليا بحال الثلج. هادشي اللي كاين. والصفر، الصفر غادي نخدمو بوحدو. هنايا غادي نزيد واحد شوية ديال المليحه، قبيصه ديال المليحه، وغادي نزيد عليها كاس ديال السنيده. صراحة البنات، راه هاد الكيكه هادي راه كتجي زوينة هماويه، تكون هكا غادا باغا تشوفي شي واحد ولا شي حاجة ديريها معاك، راه غزاله. صافي البنات، وهنايا زدت واحد كاس ديال الزيت ديال العنبه حتى هو، وزدت البنات واحد ال sachet ديال ال vanille على حساب الزفوريه. وصافي، هادشي اللي كاين. كما قلت لكم البنات، هاد الكيكه راه كتجي غزاله وكتجي هشيشه، والله القاسم كتجي رطيطبه، انا كتعجبني والله العظيم. ايوا البنات، صافي، من هنايا درت البيض ديالي، سنيده والزيت وقبيصه ديال الملحة وواحد هادي ال sachet ديال ال vanille. هاد المكونات غادي نخلطهم البنات مزيان، غادي نخلطهم مزيان كيف ما كتشوفوا معايا. هاد الفويعه الصباط عرفتي كنخلط وهي كتنصلات ليا. وهنا البنات زدت واحد الياغورت دانون، بغيتي ديري دانون، انا درت هنايا دانون ديال النخاله، كيجي زوين البنات فيها. ايوا صافي البنات، هنايا ملي درت الياغورت ديال النخاله، راه كما قلت لكم البنات راه كيجي زوين، والله القاسم كيعجبني انايا. صافي البنات، المهم خلطت الخليط ديالي هنايا مزيان كيف ما كتشوفوا معايا، خلطت الخليط ديالي البنات. صراحة البنات، راه هاد الكيكه والله العظيم راه كتجي زوينة وهشيشه بحال l'éponge، والله القاسم. صافي، هنايا عندي واحد خيزوه غسلتها وقشرتها وحكيتها البنات، حكيتها في الحكاكه تكون رقيقه، كتكون رقيقه البنات. هادشي اللي كاين. كنتمنى يا سيدي ربي تسمحوا ليا مع ضربني البنات البرد كما قلت لكم، والله القاسم. ايه والله يشافيني. هادشي اللي كاين البنات. صافي البنات، هنايا ملي خلطت الخليط ديالي، هنايا زدت اللوز كيف ما كتشوفوا معايا. عندي هنايا البنات واحد 4 ديال المعلقات ديال اللوز، اللوز راه كتشري عند العطار. صافي، وهنايا زدت البنات هاد ال vanille ديال الزهر، داك ال sachet ديال الزهر، كتجي فيها البنات غزاله. عرفتي ملي كتبدا طيب كتشم هذيك الريحة ديال الزهر، يا سلام، عرفتي كتجي زوينة والله العظيم. انا عجباتني صراحه، الله عجباتني زوينه. ايوا صافي البنات، كنخلط هنايا الخليط ديالي كيف ما كتشوفوا، والبيض ديالي راه هو كيدور عليا حتى هو كيدور في la machine. وهنا البنات باش تزيدي تكملي الكيكه ديالك وتزينيها البنات، هنا كدير واحد قبيصه ديال القرفه، راه كتجي فيها البنات غزاله، تبارك الله ما شاء الله، راه كتجي فيها البنات زوينة والله العظيم. انا من عشاق هادشي ديال ال vanille وهادشي ديال الزهر وهادشي والله العظيم. صافي، خليت الخليط ديالي كيف ما كتشوفوا هنايا، راه دار ليا البيض ديالي. شفتوا البنات، هنايا كيولي بحال الشكل ديال الثلج، كيجي زوين البنات. صافي خواتاتي، هنايا غادي نخلط الخليط اللي درت هنايا في هاد الجبانيه، غادي نخويه ان شاء الله يا ربي على داك البيض ديال البيض كيف ما كتشوفوا. عرفتي ملي كنبدا نحرك داك الخليط، والله العظيم كتعطي داك الريحة ديال القرفه وديال الزهر. ما نقولش لكم البنات ريحتها فنه، واخا ضربني البرد بديك الريحة شميتها، وحق الله العظيم البنات شميتها. ايوا هنايا زدت عاوتاني الدقيق البنات. هنايا عندي واحد 4 الكيسان ديال الدقيق، ديال الكيسان ديال العنبه. صافي خواتاتي، هنايا كنحرك غير بشوية كيف ما كتشوفوا، كنهز بين لتحت وكنعاود الفوق. والله العظيم عرفتي ملي كنحركها كتبان لي داك القوام ديال الكيكه بعلكه، والله العظيم تبعلكه وحق الله العظيم. ايوا صافي البنات، هنايا كنحرك هنايا كيف ما كتشوفوا، ماشي كنخلطها، غير كنحرك غير بشوية. شفتوا القوام كيفاش كيجي معلك البنات، مع فيه داك اللوز وفي داك القوام ديالو كيجي زوين. ايوا صافي البنات، هنايا الدقيق كنضيف غير بشوية بشوية كيف ما كتشوفوا معايا. هاد الفويو البنات راه عصباتني والله العظيم، خصني ناخذ شي وحيده. ايوا صافي البنات كيف ما كتشوفوا معايا، هنايا كنخلط غير بشوية. شفتوا القوام كيفاش كيجي معلك وخاتر. صافي هنايا غادي نزيد داك الدقيق اللي بقى عندي. كيف ما قلت لكم البنات 3 ديال الكيسان ديال العنبه. هنا عندي البنات 3 ديال الساشيات ديال الخماره، خمارة ديال الحلوة كيف ما كتشوف. صافي انا ديما عندك اي كيكة ديالو، اي حلوة زعما غنديرها في الفران، كندير البنات خمارات هما الاخرين. صافي عصباتني داك الفوي، حيدتها وكملتها غير بهاد spatule. ايوا البنات هادشي اللي كاين. صافي هنايا خديت ال moule اللي ندير فيه الكيك، راني دهنتو بالزبده والدقيق. صافي وغادي نخوي الخليط ديالي يا سيدي ربي. وانا البنات هنايا راني مشعله الفران، مشعله ناقصه واحد شوية، عندي الفران ديال الغاز. صافي وغادي نخشي الكيكه ديالي تطيب على خاطرها، ما كنحل عليها ما والو. بعد كاين الفران ديال الدجاج كنشوفها. صافي كنشوفها طلعات وتحمرات، صافي كنطفي البوطه. هادشي اللي كاين. وكنتمنى البنات تقبلوا عليا وما تنساونيش ب les likes ب les likes ب les likes البنات. واللي مازال ما تابوناش في القناة ديالي تابونا. وشكرا لكم بزاف على التعاليق ديالكم، وكنبغيكم بزاف والله العظيم. كنتمنى ان شاء الله يا سيدي ربي تشجعوني وتشجعوا القناة ديالي. هادشي اللي كاين البنات. ايوا كيف ما قلت لكم هنايا ملي درت الخليط ديال البنات في ال moule، كنضرب هكا شوية شوية ال moule، حيت داك الخليط كيف ما قلت لكم البنات راه معلك، ضروري تضربي باش الكيكه تجيني دايرة. ايوا هنايا البنات راه عندي اللوز effilé، زدتو هكايا من الفوق، زوقتو من الفوق باش تجي الكيكه حتى هي عاطيه للعين. كما قلت لكم تكون هماويه وتكون زينة تبارك الله ما شاء الله. ايوا هادشي اللي كاين البنات. هنايا زدت هنايا اللوز effilé غير من الفوق كيف ما كتشوفوا. صافي وغادي نخشى ان شاء الله يا سيدي ربي في الفران. هادشي اللي كاين البنات. كنتمنى ان شاء الله يا سيدي ربي هذا الفيديو هذا يعجبكم، وما تنساونيش ب les likes والتعاليق ديالكم الزوينين. انا خرجت الكيكه ديالي من الفران، شوفوا البنات كيفاش جات مفشفشه البنات، جات مفشفشه وجات زوينة. قبلوا لي، راه قلت لكم قبلوا لي على هضرتي، راني مريضه. ايوا هادشي اللي كاين. المهم هنايا درت عليها شوية ديال السكر glacé، جات مذهبه، كيكة هماويه تحمر لك وجهك لاله، تحمر لك وجهك كما قلت لك، راه جاتني غزاله والريحه ديالها البنات ما نعاودش ليكم، جات غزاله والله القاسم. كنتمنى يا سيدي ربي هذا الفيديو هذا يعجبكم، وما تنساونيش البنات ب les likes ب les likes، وخليت لكم راحة يا سيدي ربي، وما تنساونيش عاوتاني بالتعاليق، وخليكم ان شاء الله مع فيديو قادم يا سيدي ربي. كما قلت لكم البنات راه جات كيكة هماويه، راه نتوما كتشوفوا على عينيكم البنات، راه جات غزاله. المهم بسلام عليكم.